صباح الخير عليكم مشاهدينا الكرام. اليوم غادي نديرو ان شاء الله سلو معلق بطريقه على الطريقه الفاسيه ان شاء الله. مقوم. نعطيكم المقادير اللي غادي نحتاجو مع طريقه التفسير ديال بعض المراحل اللي سبق لي درتها سيباريمون. دونك هنا عندي كيلو ديال الفورس اللي خلطت فيه 750 غرام ديال الفورس الدقيق الابيض الممتاز، وعندي 250 غرام ديال الفينو. علاش هنا الطريقه انا باش ما كيتكورش ليا الطحين، دونك كنديرها وكنحمرو، كندير القياس انا اللي بغيتو، كيعجبني بهذه الطريقه باش ما يجيكمش محروق وما يعطيكمش اللذه ديال المرور. الوغ عندي هنا واحد 500 غرام 500 غرام ديال اللوز اللي حمرته بالقشر ديالو، حمرته في الفران وطحنته حتى ولا ليا على هاد الطريقه هذه. دونك بخاليني معلق، طلق الزيت ديالو، بقيت كنطحنو في المولينكس ولا في الطحانه الكهربائيه حتى عطاني هذا القوام هذا، لانه هذا من الاسباب ديال التعليكه. دونك عندي كيلو ديال اللوز اللي خديت من بعد ما قشرته فزكته قليته في الزيت، حيت غتبقى لي تقريبا واحد 800 غرام حتى ل 850 غرام. دونك خليت هنا 700 غرام هرمجتها على هذه الطريقه. عندي 50 غرام من القرفه البلديه، عندي 50 غرام من النافع البلدي، وعندي 50 غرام من حبه حلاوه، هنا ما يعادل 3 المعالق كبار لكل حاجه. عندي 100 غرام ولا حتى 150 غرام ديال السكر كلاصي، هذا كيبقى اختياري وما غاديش ندير نستعملو، تنشوف المذاق ديال الحلاوه لاني غنستعمل العسل. عندي هنا كيلو ديال الزنجلان. الوغ كيلو ديال الزنجلان قسمته بهذه الطريقه، نص كيلو درتو حتى هو بخاليني بحال اللوز، حتى هو اللي غيعاونني في التعليكه. عندي رابعه خليتها صحيحه ورابعه هرمجتها على جانب. عندي هنايا واحد 150 غرام ديال اللوز اللي قليته خليته صحيح. دونك من هذاك الكيلو كما قلت قسمت، خليت 750 غرام ولا 700 طحنتها مهرمشها، وهذه خليتها للتزيين غنديرها في المرحله الاخيره. هنا عندي مسكه حره، واحد 5 الحبات مسكه حره حتى 6، طحنتهم مع شويه الملح والسكر. دونك غادي نخلط كلشي. وعندي هنا واحد شويه ديال الكوزه، حبه صغيره ديال الكوزه. عندي عسل، هذا باش غادي نجمع الخليط ديالي. كما قلت ما غاديش نستعمل في الاول سكر كلاصي حتى نشوف المذاق. وكما سبق لي قلت لكم هنا عندي هذه من الاسباب اللي كتخلينا السلو ديالنا يجي معلق. دونك كما قلت هنا اللوز، الزيت ديال اللي قليت فيها اللوز ضفت عليها 250 غرام ديال الدقيق فورس، وبقيت كنحرك حتى ولا لي هذا اللون هذا. دونك غادي نخلي لكم جانبا المرحله اللي صوبت فيها هذا. وعندي 500 غرام ديال الزبده نوازيت ذوبتها، بديت كنحيد منها الكشكوشه لان هي اللي كتفسد ليا السلو ديالي من بعد. دونك هنا هادشي كيحاول انني نخلي لو ماكسيموم بوسيبل السلو ديالي يبقى بمذاق مزيان على بركه الله. دونك غادي ندوز، غندير ناخذ البانيو ديالي اللي غادي نخلط فيه، غادي نخلط النواشف كلها. من بعد ما تدخل ليا غادي نبدا نخدم السوائل على جنب، وبقاو معايا هنايا. دونك غادي ندير النواشف كامله، طحين، القرفه 50 غرام، عندي حبه حلاوه. دونك هنا غادي نوجد الزيت، خديت واحد ربعه ديال الطحين ديال الفورس ودرتهم مع الزيت اللي سبق لي قليت فيها اللوز. دونك وغادي نبقى نطيبها حتى يتبدل ليا اللون ديالها يولي قهوي. هذه من الاسباب اللي كتعطي التعليكه للسلو ديالنا. دونك بقاو معايا حتى نوريكم الشكل النهائي ديالها كي غادي تصبح.
الوغ كما قلنا دونك هنايا استمريت في التحراك ديال الطحين ديالي مع الزيت حتى كيولي اللون ديالها على هذا الشكل. دونك قلنا هذه من الاسباب اللي كتعلك لينا السلو. وهنا انا دايره الزبده كتطبخ كتولي على شكل نوازات. ومره كنزول هاد الكشكوشه هذه هي اللي كتخسر لي السلو. دونك كنحيدها كنصفيها على جنب حتى كيولي ليا اللون ديال الزبده ديالي نوازات وصافي كنحبس. دونك كما شفتوا حبيباتي هنايا بقيت كنحرك كما قلت لكم ان ديك ربعه ديال الفينو كتخلي ان الروز ما يديرش لنا الطحين ما يديرش لينا الكويرات. دونك الا كتشوفوا مزيان ها هو اللون بدا كيشد بدا كيميل البني. غنزيدو مازال واحد شويه اما يتحمر. وانا ما حبستش من التحرك باش ما يتحرقش، دايره على نار مهيله. وفي هذا الاثناء هنا درت اللوز كيتسلق وها نتوما معنا. من بعد ما ساليت من التحمار هذا هو اللون اللي كنبغيه انا في السلو، لانني ما تنبغيش يجي كحل بزاف. دونك هذا اللون ذهبي زوين. وتنحيدو من الكوكوط باش ما يبقاش يكمل في الطياب ديالو، لان الا خليتو سخونيه كتبقى غادي وكيتزيدي تغمق ولا سخونيه مازال تيبقى غادي وكيطيب. دونك تنخليه على جنب حتى يبرد. هنا عندي النافع البلدي، غادي نضيف الكوزان المحكوكه. هنا عندي الملحه مع داك شويه السكر ومسكه حوره اللي دقيت. غادي نضيف الزنجلان نص كيلو. هنا قلنا نص كيلو ديال الزنجلان. وعندي هنا نص كيلو ديال اللوز غادي نخويه وغادي نرجع باش نخلط الخليط. دونك هنايا غادي ندوز نعرك هاد النواشف كلها تتنسجم ديال العناصر ونرجعوا بقاو معايا. كما قلت ما غاديش ندير الزنجلان اللي صحيح وما غاديش ندير اللوز حتى الاخر حتى نعرك هادشي مزيان. علاش؟ باش ما يبقى ليا شاد داك القرمشه ديالو، لانني ملي كنعرك الزنجلان بيديا وهذا كيزيد يطلق الزيت. دونك من بعد غادي يولي ليا ما غاديش يبقى ليا مقرمش، غنزيدو حتى الاخير تنعجل كلشي عاد نزيد الزنجلان واللوز اللي باقي صحيح. دونك ملي خلطت دونك النواشف باش تجانس ليا العناصر ولات لي على هذا الشكل. هنا غادي ندير حفره ياك، وغادي نبدا نزيد ديك في الوسط غادي ندير داك الزيت مع الطحين اللي سبق لي انني سخنته. وغادي نضيف العسل محدو سخون باش يذوب ليا ونخلطو عاوتاني. دونك كما قلت هنا ضفت الزيت وضفت العسل باش يذوب ليا العسل وسط الزيت. غادي نبدا نخلط حتى يتجمع ليا الخليط ونرجعوا. هنا راه مازال ما دفتش الزبده حتى نشوف القياس علميا ميزاني. هنا انا ضفت الزبده غادي نخلط. واخا يبان لكم بحال هكا مازال كيزيد يشرب ومازال مزدتش اللوز والزنجلان اللي غادي يشرب لينا الخليط. دونك الزبده كنستمر في الخليط. وهنا كنذوق السكر كذلك باش نشوف الحلاوه واش كافياني العسل
ولا غادي نزيد داك شويه ديال السكر كلاصي اللي قلت لكم من قبل. دونك هنا ما غاديش نحتاج انني نزيد لا حلاوه لا والو، داك الحك ديال العسل الكافيني. غادي نزيد هنا اللوز في الاخير، وغادي نزيد الزنجلان ونخلطو. الزنجلان اللي مهرمش، وهنا الزنجلان اللي صحيح. هادو كيبقاو حتى الاخير باش يبقى لينا السلو ديالنا مقرمش فيه داك الكروكون. نخلطو ونرجعو. دونك من بعد ما عركتو مزيان السلو ديالنا كيتجمع تيولي على هذا القوام هذا، نديرو في طبق ديال التقديم ونرجع لكم بعد ما نزوقوه بداك اللوز اللي بخليناه صحيح. ما تنساوش انه واخا يبان لكم بحال هكا، دونك راه بالنسبه للناس اللي كيبغيوه معلك، انا كيعجبني بهذه الطريقه يكون كيتقطع. دونك راه مازال سلو كيشرب، ما حدو كيزيد وهو كيشرب. بغيتو تنقصوا الدهون، انا كنختار هذه الطريقه. كناخذ طريف صغيور كيجي زوين كما قلت، شبعان قوام. هذاك اللوز وداكشي اللي زدنا في الاخر كيبدا يبان. وذوقوه، حاولوا انكم تصوبوه، كيجي رائع. وبصحه وراحه. ندوزو للتقديم النهائي ونرجع عندكم. دونك السلو ديالنا كنقدمو بهذه الطريقه، ولا اللي بغى يديرو بطريقه فرديه طبيصلات، ولا يدير دوك مطيبعات. دونك كنتمنى السلو ديالي يروق الاعجاب ديالكم. بالصحه والراحه وعشاكم مباركه. وما تنساوناش بلايكاتكم والاعجاب والبارطاج مع الاصحاب والاحباب. كنحتفظ بان على هذه الطريقه في بواطه. ندير واحد الطبقه كنفرق باللوز باش كيبقى داك اللوز موزع في جميع المناطق. كنعاود ندير طبقه اخرى وكنزوق باللوز اللي بقى ليا. دونك هذه هي من بعد ما كينشف ليا سلو تيجينا على هذه الطريقه بحال كيتقطع. تقدري تقطعيه بمربعات وديري به الطريقه اللي بغيتي. بصحتكم وراحتكم.